فالنيات تجعل العادات عبادات، النيات الصالحات تجعل العادات التي يعتادها الإنسان أمورا عبادية، أمورا يثاب عليها من أكل وشرب ونوم ونحو ذلك. نعم. باب من ضرب دابة غيره في الغزو. حدثنا مسلم حدثنا أبو عقيل حدثنا أبو المتوكل الناجي قال أتيت جابر بن عبد الله الأنصاري فقلت له حدثني بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سافرت معه في بعض أسفاره. قال أبو عقيل لا أدري غزوة أم عمرة. فلما أقبلنا قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب أن يتعجل إلى أهله فليعجل. قال جابر فأقبلنا وأنا على جمل لي أرمك ليس فيه هاشية والناس خلفي. فبين أنا كذلك إذ قام علي فقال للنبي صلى الله عليه وسلم يا جابر استمسك. فضربه بسوطه ضربة فوثب البعير مكانه. فقال أتبيع الجمل؟ قلت نعم. فلما قدمنا المدينة ودخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد في طوائف أصحابه فدخلت عليه وعقلت الجمل في ناحية البلاط فقلت له هذا جملك. فخرج فجعل يطيف بالجمل ويقول الجمل جملنا. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم أواق من ذهب فقال أعطوها جابرا. ثم قال استوفيت الثمن؟ قلت نعم. قال الثمن والجمل لك. تعليم، هذا من باب التعليم، يعلم الأمة. أولا ضرب الجمل يدل على التعاون بين المسلمين، وهذا الأخ يعين أخاه ولو بضرب جمله ولو بحمل متاعه عليه ونحو ذلك. ثم أيضا شرط له ظهره إلى المدينة يستفيد الناس من ذلك، وأنه لا بأس أن يبيع الجمل ويشتري ظهره إلى محل معين. ثالثا كون ولي الأمر والرئيس يشتري ويباشر هذه الأمور لا حرج في ذلك إذا لم يترتب عليه ظلم للناس. إذا كان يشتري منهم بالشراء الذي يفعله غيره ليس فيه ظلم لهم ولا وعيد ولا إجبار، فالرسول صلى الله عليه وسلم اشترى منه كما يشتري الناس وما كسبوا بذلك. قال جابر ولك رزق؟ قال لا، الثمن فكسره فيه ليعلم الناس جواز مثل هذه الأمور وأنه لا حرج فيها. ثم لما دخل وأتى بالجمل أعطاه النبي الثمن أولا، فلما خلص واستوفى الثمن وزاده أيضا ليعلم الناس جواز الزيادة. اشترى ب100 فلك أن تعطيه 100 وتزيده درهم أو درهمين أو أكثر فضلا منك. ثم قال له الجمل والأواغي لك فضلا منهم عليه الصلاة والسلام وجودا وكرما، أن يعلم الناس جواز مثل هذا. لا بأس أن يعطي ولي الأمر من بيت المال ومن ماله الخاص ما يرى لأي قصد صالح، لبيان الجواز أو لأنه معطى فقير يحتاج إلى ذلك أو لمساعدته على زواج أو على بناء سكن له أو على غير هذا من الأمور. فالرسول جمع بين الأمرين وأعطاه الجمل قد يكون من ماله الخاص وقد يكون مما يعتبر من الغي من بيت المال، فدل ذلك على جواز مثل هذه الأمور وأنها كلها من الأمور المباحة التي فعلها الرسول صلى الله عليه وسلم وبينها الأمة ليتأسوا به وليعلموا هذه الأحكام عليه الصلاة والسلام. نعم. إن شاء الله. نعم. حديث استلام جابر حلال كيف تفرق بينه وبين لها عن بيع وشراء؟ لا، الحديث نهي عن بيع وشراء ضعيف، ثابت نهي عن بيع وشرطين، من نهي عن بيع وشرط لا ليس بصحيح. نعم. ويدل على بطلان هذا حديث جابر وأحاديث أخرى. نعم. يجوز الشرط